ابن عمك زلمي مشد الظهر فيه. هاي جبت لك مبرد. جبتها. كفو يا عمي كفو. عشان ترى ابن عمك زلمي وسيد الظلم. يا سيدي الظلم وزيادة. أويها رجعت لك مرتك كسرت عين حماتك. أويها لازم تحمد ربك وتشكره بصلاتك. أويها زباب تعيده مرة تانية رح اتجوز عليه واخسر راسه وحياتك. أويها يا عمي كفيت ووفيت. أويها لازم أكفأك أفرغ لك البيت. أويها اللي بقول عنك خروف لأبس وبكس وأزعب بالحيط. اشتقتي لي تقبريني؟ شقت لك قد الدنيا بحر ما لحدود. صحيح فسدت علي وعلى أبوكي بس أنا مسافرك. وين راحت البنت؟ يا ويلي من الوقت وينك؟ يلا جاية جاية. وينك يا غالية؟ امي عمي رنك شي؟ لك انا ما بدي شي بس انا بدي اياك تبرق جنبي. انا ما صدقت رجعتي لي. دخيلي الوجه الحلو. مرحبا بس ندخل؟ لا يا عمو بيت بيتك تفضل. لك عزيمة؟ لك احلى عم بالعالم. لك ميت السلامة. بحياتي ما رح انسى لك المعروف عمي. اسمع عمي اوعك تفكر انا بخاف منك. انا عبس كتلة بس عشان الحياة تمشي. والله بعرفك يا عمي رجال وابو ضاي ما في منك. بعد الشي اللي عملته ما راح اسكت ابدا. اهلين وحي شلونك؟ والله منيح. والله منيح شلونك انت شلون الصحة؟ لك ايه ايه رجعتها. تعال سهر عني. تعال جيب المره تعال سهروا. خلاص ماشي ماشي تعال انت لحالك. يلا ماشي سلام. ميت السلامة أبو عبد الغالي. ميت السلامة. تفضل تفضل. الله يسلمك يا أبو عبد الغالي. شو طمني صلش صلحت إيدك وعينك. أمي حط إشاب أمي رقد. فطر أمي عمي. اسلم إيديك من الورد. تفضل عمي. تفضل وحيد. تفضلي ام الورد. شرفتوا. الله يرضى عليك سهر. صار ألف مبروك. كتير كتير فلحت لك. لك حبيبي ابو عبدو زمن الخوف راح. لسه ما شفت شي بس انا محضر لها مفاجأة. راح اتجن من وراها. راح اتجن. خلاص زمن مخوريك راح. امي غير محلك وبكي هالطرف. ابو عبدو بتعرفين بغار منه. يلا امي. اوه يا ابو عبدو نحن بالليل نزلناها بالحبل وهربنا. هي والله. الله حي يا ابو بلط. بطل بطل. يا بدو الباب هذا الوقت متاخر. والله ما بعرف. اي ما اشوف. عم تضربني؟ أنا صبرت عليك كتير يا هوني بس بدي
مصدق انا بحلم ولا بعلم؟ لا وبعلم بس ما شفت شيء. نم لطفي انت طابة عمو دخيلك. لا دخيلك ما تكمله بسيطة. اويها والله كبرت قطة على كريش. اويها صاير رجال بيروح مفيش. اويها واذا ما دوقت اقسم انت وياه. اويها بهالدنيا كلها ما لازم عيش. شوف شو ما كنت شو علمي إنسان يصير مع بعض بيصير يصير محلة بس في شيء دوري حتى ساعدكم واختمكم. أخو الوحيد راس أبو جاني كلمة الله خلاص.